السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. يعتبر جسم الإنسان من أكثر الأشياء تعقيدا وتطورا، ومع ذلك نعتقد أننا نعرف كل شيء عنه بفضل المفاهيم الخاطئة في وسائل الإعلام والمعتقدات العلمية القديمة. لا يزال الكثير منا يؤمن بعدد من الحقائق حول أجسادنا التي ليس لها أساس في العلم، في حين أنه من الجيد تماما عدم معرفة كل شيء عن كل شيء، إلا أن هذه الأساطير حول جسم الإنسان تسبب مشاكل حقيقية. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 10 مفاهيم خاطئة حول جسم الإنسان. 10. الجلوس بالقرب من التلفزيون يؤذي عينيك. غالبا ما يقال لنا أثناء نشأتنا أن الجلوس بالقرب من التلفزيون أو أي شاشة كبيرة أخرى يمكن أن يكون ضارا بصحة العين على المدى الطويل بطريقة ما. إنها معتقد من تلك المعتقدات التي توارثتها الأجيال على الأقل منذ ظهور التلفزيون، والتي لم نعبأ أبدا في تأكيدها. من الناحية العلمية لا يوجد دليل يشير إلى أن الجلوس بالقرب من التلفزيون يمكن أن يلحق الضرر بالعيون بأي شكل من الأشكال، فقد يسبب لك صداعا شديدا واجهادا للعين إذا قمت بذلك لفترة طويلة، على الرغم من عدم وجود مشاكل خطيرة وطويلة الأجل على الإطلاق. وقد يحتاج الأطفال الذين يجلسون بشكل متكرر بجوار التلفزيون لمشاهدته إلى نظارات، لأنها قد تكون علامة على قصر النظر. 9. إعادة تشغيل القلب. إن الاعتقاد بأن القلب يمكن أن يصدم مرة أخرى للعودة للحياة بعد البطانة المسطحة على جهاز مراقبة القلب أمر مثير للدهشة. لقد تم استخدامه كجهاز حبكة مناسب من قبل مؤلف التلفزيون والأفلام لفترة طويلة، حيث أنها طريقة سهلة لإثارة التشويق في مشهد ممل في المستشفى. بفضلهم لا يزال عدد قليل منا يعتقد أنه من الممكن تماما إعادة القلب الميت إلى الحياة من خلال صدمته، في حين أن الصدمة هي تقنية طبية حقيقية تستخدم لتحفيز نشاط القلب، ولكن يجب أن يظل القلب لديه بعض النبض حتى يعمل، فبمجرد أن يموت تماما أو مبطنا بشكل مسطح لا توجد طريقة لإعادته إلى الحياة. 8. قم بإمالة رأسك للخلف لوقف نزيف الأنف. يعتبر نزيف الأنف شائعا إلى حد ما، ولا يكون عادة علامة على شيء خطير على الرغم من تكرار حدوثها، إلا أن معظمنا لديه فكرة غير دقيقة تماما عما يجب فعله لوقفه. غالبا ما ترى أشخاصا يميلون رؤوسهم إلى الوراء في حالة حدوث نزيف في الأنف، وربما يعملون على افتراض أنه إذا قمت بإرسال الدم إلى حيث أتى فقد يظل هناك. في الواقع إن إمالة رأسك إلى الخلف لا تفعل شيئا لوقف نزيف الأنف فحسب، بل قد تتسبب في دخول الدم إلى الحلق مما يؤدي إلى الاختناق والغثيان والإسهال والقيء. أفضل طريقة لوقف نزيف الأنف هي الجلوس بشكل مستقيم وضغط فتحتي الأنف برفق لمدة 5 أو 10 دقائق. 7. السكر يجعل الأطفال مفرطي النشاط. إنه اعتقاد شائع أن تناول الكثير من السكر يجعل الأطفال مفرطي النشاط، فليس من غير المألوف أن يقوم الآباء بتقييد تناول السكر لأطفالهم لتجنب ذلك، أو حتى مراقبة سلوكهم عن كذب بعد جولة ثقيلة من الحلوى في حال أصبحوا قلقين للغاية. يعتبر السكر عموما شيئا يمكن أن يجعل من تناوله بكميات كبيرة أكثر نشاطا وتنبيها، وهي ظاهرة تعرف بالعامية باسم اندفاع السكر. ومع ذلك إذا نظرنا إلى العلم فلا يوجد دليل يشير إلى وجود علاقة بين السكر وفرط النشاط بين الأطفال أو أي شخص آخر. في هذا الصدد نحن لا نقول أن تناول الكثير من السكر ليس له آثار ضارة بأي حال من الأحوال، فقط وفقا للعلم فرط النشاط ليس واحدا منها. 6. النوبات القلبية.
يتم تصوير النوبات القلبية في الأفلام والبرامج التلفزيونية على أنها صاخبة وعلنية، كما أنها عادة ما تكون خطيرة وتؤدي دائما تقريبا إلى زيارة المستشفى إن لم يكن الموت التام. ومع ذلك فإن معظم النوبات القلبية في الحياة الواقعية لا تشبه ذلك. سيخبرك أي طبيب أنه من الشائع إلى حد ما ألا تشعر بأي شيء على الإطلاق أثناء النوبة القلبية، حيث أن حوالي 45% من جميع النوبات القلبية صامتة. وبسبب هذه الفكرة الواسعة الانتشار وغير الدقيقة حول ما يبدو عليه الشخص الذي يمر بها، لا يدرك الكثير من الناس أنهم يعانون بالفعل من نوبة قلبية ويحتاجون إلى رعاية طبية عاجلة. إنها واحدة أخرى من تلك المفاهيم الخاطئة المنتشرة حول أجسادنا والتي تسبب مشاكل في الحياة الواقعية. لحسن الحظ فإن النوبات القلبية ليست مميتة كما تصورها الأفلام، كما أن حوالي 90% من جميع الضحايا ينتهي بهم الأمر على قيد الحياة. 5. تبقى العلكة في معدتك لمدة 7 سنوات. لقد كبر الجميع تقريبا معتقدين أن العلكة غير قابلة للهضم بشكل أساسي، وإذا ابتلعت قطعة فيمكن أن تبقى في معدتك لمدة 7 سنوات، وفي حين أن هذا الأمر الشائع يساعد بالتأكيد على إبقاء الأطفال بعيدا عن القيام بذلك، لأن ابتلاعها قد يكون ضرا من نواحي عديدة أخرى. لا يوجد دليل يشير إلى أنه يمكن أن تظل في معدتك حتى 7 أيام، ناهيك عن 7 سنوات. الجهاز الهضمي قادر على هضم جميع المكونات الموجودة في العلكة تقريبا في غضون يوم واحد، باستثناء القاعدة المضغوطة، وفي أسوأ الأحوال قد يستغرق ذلك بضعة أيام أخرى حتى يتم هضمه، على الرغم من أن ذلك لا يصل إلى 7 سنوات. وهذا لا يعني أن ابتلاع العلكة غير ضار تماما، حيث لا يزال من الممكن أن تسبب انسدادا معويا كبيرا خاصة بين الأطفال. 4. ينقسم اللسان إلى مناطق طعم مختلفة. على الرغم من أن الجميع تقريبا تعلم أن اللسان له مناطق تذوق مختلفة في المدرسة، إلا أنه لا يوجد سبب علمي للاعتقاد بصحتها. إنها في الواقع واحدة من تلك الأساطير التي يمكن دحضها بسهولة. كل ما عليك هو تناول بعض الملح ومعرفة ما إذا كان أي جزء من اللسان غير قادر على تذوقه. يمكن إرجاع أصول هذه الأسطورة إلى أطروحة كتبها عالم ألماني يدعى ديفيد بوليهينج في عام 1901. اقترحت دراسته أن براعم التذوق في اللسان تختلف في الحساسية في مناطقها المختلفة، ومن المحتمل أن بعض المناطق قد يكون أفضل في تذوق نكهات معينة من غيرها. ومع ذلك فقد أسيء فهم مخططاته على نطاق واسع على أنها تعني أن اللسان يمكنه فقط تذوق نكهات معينة في أماكن معينة. 3. اشرب 8 أكواب من الماء يوميا. ربما سمع عدد قليل منكم عن هذه القاعدة. لابد من شرب ما لا يقل عن 8 أكواب من الماء يوميا للبقاء بصحة جيدة. نحن نعلم أن شرب الماء جيد، وأن 8 أكواب تبدو وكأنها العدد الصحيح من أكواب الماء في اليوم. قد يكون هدفا رائعا أن تحدده لنفسك في حالة عدم شربك كمية كافية من الماء. ومع ذلك وفقا للعلماء لا يوجد سبب للاعتقاد بأن هناك كمية معينة من الماء تحتاج لشربها كل يوم. في الواقع لا تحتاج إلى شرب الماء ما لم يتطلب ذلك المحفز الذي يحمل في ثناياه عوامل في جسمك، لأنه جيد جدا في حساب الوقت الأمثل للحصول على الماء. أظهرت الدراسات أن شرب الماء بالضبط عندما يطلبه الجسم يمكن أن يزيد من أداء التحمل. علاوة على ذلك فإن جميع الأطعمة التي نأكلها على مدار اليوم بما في ذلك المشروبات بخلاف الماء تحتوي على كمية لا بأس بها من الماء أيضا. أفضل نصيحة حقا هي شرب الماء كلما شعرت بالعطش. 2. يمكن تدريب الدماغ.
الاعتقاد بأنه يمكنك تحسين قدرات الدماغ من خلال التدريب ليس جديدا، حيث يعتقد الكثير أن الألغاز المتقاطعة على سبيل المثال تمرين رائع لتحسين الذاكرة. وهذا ما يطرح السؤال الآن: هل من الممكن تدريب الدماغ مثل العضلات؟ في حين أنه يبدو بديهيا أن قضاء الوقت في لعبة تتحدى قدراتك المعرفية من شأنها تحسين قوتك المعرفية العامة، ولكن في الحقيقة لا يوجد دليل علمي يدعم ذلك. على العكس، أثبتت العديد من الدراسات التي أجريت على ألعاب الدماغ عبر الإنترنت أنها لا تفعل شيئا لتحسين الدماغ بأي شكل من الأشكال. إن الفكرة القائلة بأنه يمكنك تدريب الدماغ من خلال القيام بمهام معينة بشكل متكرر هي من بقايا العصور القديمة، عندما لم نفهمها جيدا بما يكفي لنعرف أنها مختلفة تماما عن أجزاء الجسم الأخرى التي يمكن تدريبها حقا. 1. تعويض النوم المفقود خلال عطلة نهاية الأسبوع. من الاعتقاد السائد أنه من الجيد تماما تناول الطعام في ساعات نومك خلال أسبوع العمل، طالما أنك تنام وتعوض عنها في عطلة نهاية الأسبوع. إنه يعمل على افتراض بديهي مفاده أن النوم شيء يمكنك إضافته أو طرحه من احتياطه الإجمالي. وفقا للعلم، ليس هذا هو الطريقة التي يعمل بها على الإطلاق، في حين أنه من الصحيح أنه يمكنك تعويض النوم المفقود، إلا أنه يعمل فقط إلى حد ما. بالتأكيد إذا لم تنم لمدة ساعتين فستعوضك قيلولة لمدة ساعتين في العمل، على الرغم من أنها لا تعمل لساعات أطول. علاوة على ذلك، فإن قلة النوم باستمرار لعدة أيام يسبب مشاكل صحية مثل التمثيل الغذائي المشوه وزيادة الوزن، ولا يمكن أن تعوض أي كمية من النوم خلال عطلة نهاية الأسبوع عن ذلك. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.